هو شنو ما قنعت؟ لو بدل. لا يا بدع الكل ايش قال عليك. راح تلزق، ما بيها مجال هذه. معروفة شوية، هذا تاخذ راحتها. نور شو ما تجي؟ متحركة هيك تصعد. لابو محمد، هلا والله ابو نور بدومنا 5 فرور ماي 6، وطلع حسه باللعبة هاي مالت ابو ما هيثم. طخيتها والله، ما طخيتها ولا بعد لعبت. تشيلهن. عندي شو 3 والله. تشيلهن. والله تحركت. والله ما حركت. خسرت. قربت عليها. ها؟ قربت عليها وتحركت. انا بعد ما حطيت ما هنا يخالف. بحط يا بالي. ما يخالف، تحركت. خليه يشيل مالاته. والله مالاتك ذا. شيل. مالاتك. شيل. والله والله مالاتك. تحركت، خلص والله لعب. ما طخيت الزلمة. ما دام هي سحب هيك إيده. قالت لي تمشي. كلهن خسار. هذا نكسب 3 مالاته. هو اللعب والله، هو اللعب مال ذبين.